يحلم كثير من الناس بامتلاك العضلات المثيرة للإعجاب مثل أرلوند. بعض الناس يقضون أياما وليالي في صالة الألعاب الرياضية يحاولون تحقيق ذلك، لكن هناك من يجازف ويستخدم بعض المواد التي تزيد من كتلة العضلات والتي يوجد لها تأثيرات سلبية على الصحة. في هذا الفيديو سوف نعرض بعض الأشخاص الذين قاموا باستخدام تلك المواد. روماريو ألفيس. لقد تحول روماريو البالغ من العمر 25 عاما إلى مزيج من زيت السينيثول ومسكنات الآلام والكحول لتصبح لديه قائمة من المشكلات الصحية الخطيرة. وقال روماريو: إذا قمت بأخذ ذلك مرة واحدة سيكون هناك بالتأكيد مرة ثانية. إنها تسبب الإدمان، ولقد قال له الأطباء أنهم سيحتاجون إلى بتر الذراعين، فلقد أصبحت ذراعيه كما الصخرة. كل ذلك بسبب أنه أراد أن يبدو للناس مثل الرجل الأخضر. أمضى روماريو أشهر في تعبئة جسده بحقن الكحول والزيت للهوس الغير صحي، فإن حياته أثمن بكثير من الاستمرار في ذلك. ويقول روماريو إن أطفاله يخافون منه. كذلك يعترف بأنه كان يطلب من زوجته مارسين جيلا حقنه في الأماكن التي لا يمكنه الوصول إليها من أجل الوصول إلى شكل العضلة المخيف، فلقد كلفه هذا الحشو الخطير سلامة عقله وحياته تقريبا. أرلوند دي سوزا. بدأ أرلوند ممارسة رياضة بناء الأجسام بشكل تقليدي، ولكن بعدما اكتشف أن بناء العضلات يستغرق وقتا طويلا قرر أن يأخذ بعض حقن السينيثول، حتى وصل به الحال إلى أن يحقن نفسه 3 حقن في الأسبوع. ورغم معرفته بخطورة الأمر إلا أنه لم يرغب بالتوقف، فهو يعترف بأنه أصبح مدمنا. وقال أيضا إن الزيت الذي حقن نفسه به قد يحتوي على زيت معدني مشابه لزيت الأطفال جنبا إلى جنب مع الكحول، وهو متاح بسهولة للشراء. وأضاف: للحصول على جسد مثل جسدي من الصعب جدا ألا تأخذ أي شيء. بعض الناس يأخذونه لكنهم لن يعترفوا بذلك. فالدير سيجاتو. قام فالدير سيجاتو وهو لاعب كمال أجسام برازيلي في أوائل الخمسينيات من عمره بحقن نفسه بمادة السينيثول في عضلات الجزء العلوي من ذراعيه لمدة عام، على الرغم من أنه يبدو وكأن شخصا ما أخذ مضخة هواء وقام بتضخيم ذراعيه وصدره مثل البالونات، إلا أنه يستمر في استخدام المادة التي تعزز المظهر بانتظام. عندما كان مراهقا كان فالدير مدمنا على المخدرات وفقد الكثير من الوزن، حتى أصبح أصدقائه يطلقون عليه لقب الكلب النحيل، ليقلب بعد ذلك حياته ويبدأ بالذهاب إلى صالة الألعاب الرياضية كل يوم. ومع ذلك لم يكن راضيا عن النتائج التي حققها في رفع الأثقال الشاقة، لذلك عندما قدم شخصا ما إليه مادة السينيثول الشعبية لتعزيز العضلات أصبح مدمنا عليها، وعلى الرغم من تحذيره من خطر بتر أطرافه إذ استمر في استخدام المادة، فإنه لا يرغب في التوقف. كيريل تيريشين. قام الشاب كيريل البالغ من العمر 21 عاما بحقن نفسه بمادة السينيثول من أجل أن يعطي جسمه عضلات وهمية، وبالفعل تضخمت عضلات كيريل إلى 10 بوصات في 10 أسابيع فقط. وبدأ تيرشين تجربته الخطرة خلال فصل الصيف، وبعدما وصلت عضلاته للحجم الذي يريده نشر صورا لنفسه عبر مواقع التواصل الاجتماعي، وهو ما أثار قلق الكثير من الأشخاص على صحته جراء هذه التجربة. وانهالت التعليقات التي تنتقد الشاب ما بين السخرية أو دعوته لزيارة طبيب نفسي للعلاج. وقال تيرشين: لقد وصلت لهذه الدرجة بعدما حقنت ذراعي بلترات من السينيثول. أصبت بالحمى ووصلت درجة حرارة جسدي إلى 40 درجة، وكنت أشعر أنني على حافة الموت، لكن مع الوقت تحسنت صحتي تدريجيا. وبعد عرض تلك التجربة حذر عدد من الأطباء من استخدام زيت السينيثول لدوره في الإصابة بالانسداد الرئوي وتلف الأعصاب والالتهابات والسكتات الدماغية. مصطفى إسماعيل. حصل لاعب كمال الأجسام المصري مصطفى إسماعيل على لقب صاحب أكبر ذراع في العالم للعضلة ذات الرأسين في كتاب جينيس للأرقام القياسية،
حيث يأكل لاعب كمال الأجسام مصطفى إسماعيل 3 كيلوغرامات من البروتينات و4 كيلوغرامات من الكربوهيدرات، ويشرب 11 لترا من الماء يوميا للمساعدة في الحفاظ على الذراعين اللتين يصل حجمهما إلى 31 بوصة، أي ما يعادل حجم خصر رجل متوسط البنية. وعندما شكك البعض بأن عضلاته كانت نتيجة الحقن وليست طبيعية، قام مصطفى بالذهاب إلى اليابان لإجراء الفحوصات التي أكدت أنه لا وجود إلى أي شيء غير طبيعي في ذراعيه، ليكون قد حصل على هذا اللقب بجدارة واستحقاق.